انت واخد واحده محجبه ليه بعد شويه تقول لها لا حجاب؟ انت واخد واحده بشعر وهيدن شولدرز وبتاعه ومهتميه ومش عارف ايه وبتاع لا اتحجبي يا عم. انت مالك يا عم؟ ما انت عندك المحجبه ما تروح لها من الاول يا عم. ما انت عندك اللي بشعر ما تروح لها من الاول. انت ليه عايز تتحكم في حاجه وتغير من الواقع ليه؟ وهي عشان تريحك هتقول لك طب خلاص ماشي سيبني افكر مش عارف ايه وبتاع. هي مش مقتنعه. وانت معلم من الاول. انت في صفات في الواحد كل واحد فينا. انا مثلا عايز واحده ما تكونش محجبه، عايز واحده مثلا محجبه اروح زي السوبر ماركت بالظبط بتروح للحته اللي انت عايزها. بعد كده تشوف بقى هتقرر تحب او ما تحبش او الكلام ده كله. ليه ليه بنضيق على بعض؟ ليه بننكد؟ ليه التلكيك؟ كل واحد يا جماعه عايز حاجه جدعان يروح ياخدها. ليه احنا بنحاول ان احنا نقعد نصفصط كتير، نقعد نتكلم كتير، نقعد نغير من الواقع كتير؟ يا عم ما تغيرش حاجه، ما تغيرش الواقع. هي لو عايز تتغير هتتغير عشانك من غير ما تقولك. لو انت شايف ان هي، لو هي شايفاك ان انت بتحب نوع معين من الانواع دي بس هو انت حبيتها، بس هي شايفه ان انت بتحب اشكال معينه هتعملها لك. ليه انت عايز تروح للمكان اللي مش مكانك؟ واحده محجبه انت عايزها تقلع الحجاب يا عم مش هتقلعه. واحده بشعر عايز حجاب يا عم مش عايز تلبس حجاب، سيبها هي تختار. ليه احنا بنحاول ان يا جماعه والله العظيم ان انا ضد ان انت وتقول له كل واحد لا اشتغل على نفسك لا مش عارف ايه. لا انت محتاج، انت محتاج ايه؟ محتاج واحده محجبه روح لها، محتاج واحده بشعر روح. كلام بسيط. ليه بتحاول ان انت تصنع من الحاجه حاجه؟ ليه؟ ما هي هي جايه لك كده، هي معلم كده. السوبر ماركت اللي انت داخله كده في اللي ب100 وفي اللي ب50، روح يا معلم اللي انت عايزه. مش عارف، ربنا هي ربنا يهدي الشباب يا رب. انا بشوف اشكال وبشوف مواضيع ربنا يهدينا.